السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم حسن العمري، مجموعة كومبيس نتورك اند سيكوريتي جيك بلس. ان شاء الله بهاد الحلقة هادي كتعتبر ديجا حلقة جديدة من حلقة ديال حلقات ديال السلسلة ديال لا فورماسيون ديال بيرسونس، اللي بإذن الله تعالى غادي نحاولوا نهضروا في على واحد الحاجة اللي سميتها اي دي اس اند اي بي اس. اوكي اسمحوا لي اخوان، دونك انا جي لونسي كوم سا باسكو ان فيت سي لا troisième fois كنعاود لا فيديو باسكو ان فيت سا بلون، دونك جو سوي فريمون ديزولي. الوغ نعاودو نرجعو للكونتكست ديالنا، هو غادي نهضرو ان شاء الله باذن الله تعالى اليوم على واحد الحاجه سميتها لي دي اس اند لي بي اس. اول حاجه ملي كنهضرو على لي دي اس ولا لي بي اس، الوغ كوم ابريفياسيون ديالها هو intrusion. اول حاجه اي دي اس intrusion detection system، و اي بي اس هي intrusion اوكي prevention. غادي نديرو ليها انكودي بحال هكا باش نعرفو ان ديش كتعني وديش كتعني prevention system. الوغ الهدف من هاد الاي دي اس و لي بي اس سي كون فيت هو اننا واحد لو باكي مي غادي يوصلنا او نيفو ديال واحد لو فايروول ديالنا، هو ان لي دي اس دونك il va غيشد هذاك لو باكي ديجا، دونك il va l'analyser, il va le monitorer، غادي انسبكتيه مزيان باش يقول لنا، وغادي يقارن سميتو الا شك فيه انه فيه شي اتاك ولا شي حاجه، داك لو باكي انه فيت جينيري في اون اتاك ولا شي حاجه بحال هكا. نورمالمون غادي يقلب لي سيناتور اللي عنده هو، يعني في لاباز دوني اللي كاينه مثلا او نيفو ديال لي دي اس، وغادي كومباريها مع ديك الا لقى شي سيناتور او نيفو ديال هذاك لو باكي. انا ما غادي كومباريه الا لقاهم نورمالمون يساجي بيان دون سيناتور ديال واحد لاطاك معينه. هنا شنو غادي يوقع هنا اون فيت اي بي اس دونك il va réagir، وهنا نورمالمون غادي يحدد اي بي اس شنو غادي يوقع، واش غادي يقول هذه سي اون فوس اليرت ولا غادي يقول موا فوالا دونك جي اون ريغل باش نورمالمون الا ديتيكت سي موا جو ديتيكت هاد لاطاك هادي سي كون فيت اوتوماتيكمون جو في لا بلوكي، دونك جو في لا بلوكي. اوكي دونك هذا هو الدور ديال لي دي اس ولي بي اس. دونك انا حاولت نشرحو يعني فيت في. حنا ملي كنهضروا على واحد لي دي اس ولي بي اس، دونك كيما قلت لك انا كيدير لنا تيدير لك واحد ديتيكسيون بيان سور ملي كيوصلك واحد لو باكي، يعني كيقول يعني وشك فيه، يعني كيقارن عليه لي سيناتور ديالو ولا كان يساجي بين دي اتاك. ابخي نورمالمون il va le bloquer. alors حاجه واحده اخرى هو انه شنو غادي بيان سور ما بين هاد لي زاتاك اللي يقدر يديرها، مثلا راه كاين مثلا شي حاجه مثلا فلودين جو سي با، دونك كاين شي حاجه يعني كونتر بور سكانينغ باغ اكزومبل باش شي حاجه بحال هكا، دونك اكسيتيرا مثلا لي زاتاك دوس دي دوس. اوكي الوغ دابا غادي نرجعو للبيرسونس ديالنا لي دي اس ولي اي بي اس اللي كاينين او نيفو ديال البيرسونس. ديجا انه باش دير لي دي اس ولي بي اس او نيفو ديال البيرسونس، ونورمالمون كدير بيا واحد لو باكيت سميتو سنورش، واحد لو باكيت سميتو سنورش. اوكي الوغ غادي نرجعو حنايا شويه لهنايا سيت اب سنورش باكيج. نورمالمون هاد سنورش هو كيدير جوج ديال الحوايج. كيدير جوج ديال الحوايج، هو انه كيدير لنا اي دي بي اس يعني intrusion detection prevention system، يعني انه كيدير لنا لا ديتيكسيون لا بريفونسيون مي كي ساجي دون اتاك. اوكي وبيان سور هاد لي دي اس ولي بي اس كيف قلت لكم انه سيرتو لي دي اس نورمالمون كيتباز على واحد سيغتان سيناتور باش نورمالمون كيكومباري داكشي اللي كاين اللي كيوصلوا او نيفو الباكي. الا شك فيه قال هذه فوالا راه بيتيت سي اون اتاك، يعني كيقارن لي سيناتور ديالها مع لي سيناتور اللي عنده هو نورمالمون. ابري شنو كيوقع نورمال ابري لي بي اس، دونك هنا il رياجي وكيقول فوالا واش ان بلوكي ولا قلت لكم il faut alerte etc. اوكي دونك تك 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 هنا باغ اكزومبل تيقول لك SNOT is an intrusion detection prevention system. It can be configured it can be configured to simply log it. alors سي كون فيت هو انه الهدف من هاد هاد SNOT اللي كاين او نيفو ديال بيرسونس هو انه تيتكونفيغورا
باش انه يديتيكتي لنا دونك بيان سور il détecte une attaque ولا certain événement qui correspond شي حاجه معينه. ابخي دونك انه كيلوغي لنا او نيفو ديال لي لوغ تيقول لك فوالا راه هادي راه ديتيكتي جي في بيان سور لا ديتيكسيون. ابخي فوالا شنو غادي يوقع ليها دونك سولون لي ريغل اللي هما كي سون بيان ديفيني، واش غادي يخليها دوز ولا غادي يخليها تبلوكا. غادي ندوز هنايا ونتقول لك هنا سنورس اوبريت يوزين ديتكشن signatures called pardon rules. يعني انه كيف قلت لكم انه ان الاي دي اس بيان سور كيعتمد على شي حاجه لا ديتيكسيون ديال لي سيناتور. وهنا نورمالمون او نيفو ديال السنوت هادو تيسموها روز يعني هما لي ريغل. اوكي هاد لي ريغل نورمالمون انه تقدر يكونوا كاستم باي يوزرز، يعني انه يقدر يكونوا مكريين ولا بيرسوناليزي فيا يوزر. سينو انه يعني انه سنور كيريكوبيري لنا هاد لي سيناتور هادي يعني فيا واحد باكيج رولز سيت كان بي انيبلد اند داون، يعني فيا واحد بري باكاج ديال واحد لي راجل معينين لانهم اللي كان اكتيفيهم من واحد لا سورس معينه وكلينا نتيليشارجيهم ملي كنحطوا سنوت على باز. بيان سور هاد لي روز هادو ولا هاد لي سيناتور كنريكوبيريهم كاين بزاف اون فيت ديال لي سورس نورمالمون او نيفو دو بيرسونس اللي غادي نشوفوهم. كاين فيا سنور فيرتي فيرنيرابيليتي ريسيرش تيم نورمالمون فيرتي فيرنيرابيليتي ريسيرش تيم رولز سنور جي بي ال فيرسون 2 كوميونيتي رولز emergent risk openers نورمالمون هادو اون فيت بزاف يعني مجموعه ديال لي سورس اللي يمكن له ريكوبيري منهم هاد لي روز اللي هما على باس سون دي سيناتور. اوكي دونك فوالا دونك الا بغينا نرجعوا شويه للتعريف ديال اي دي اس و لي بي اس. دونك الهدف من هاد الاي دي اس و لي بي اس دونك لي ريكوبيريشن طريقه بواحد لا سورس ديال سميتها باندا سيكوريتي واحد لا سوليوشن حتى هي جو بونس ولا شي سيت ما عرفتش بالضبط شنو اكزاكتومون هاد باندا. on va voir demander exactement je pense que c'est une solution ça me dit quelque chose. Ouais, c'est une solution. L'évolution des chinois, oui, possible. Bon, ouais, c'est une solution. Ouais, parce qu'en fait, ça me dit quelque chose, donc c'est pour ça, en fait, je me suis en douté. Voilà. الهدف كنت قلت لكم انا من الاي دي اس والاي بي اس هو انه الهدف منه انه بوش انكريس ذا سيكيورتي ليفل اوف نيتوركس، لانه الهدف انه يوغمونتي لنا يعني الاي دي اس والاي بي اس انه بوش لي دو انكريس ذا سيكيورتي ليفل اوف نيتورك، يعني انه يطلع لنا من النسبه ديال السيكوريتي تاعنا في لو ريزو ديالنا. شنو كيعمل monitoring traffic and inspecting and scanning packet for suspicious data، يعني انه كيعملنا واحد لا سوبرفيزيون لانسبكسيون ودار لنا واحد لو سكان ديال لي باكي اللي كيوصلوا لنا يعني كونتر دي داتا اللي ربما كنقولوا حنا بالعربيه ملغومين، يعني ملغومه فوالا شحال هادي ما كنتش هاد الكلمه هادي. بيان سور حنا عندنا ديتيكسيون هادي بيان سور تتكون يعني بيزد اون سيغناتورز، يعني سون بازي على سيغناتور كي سون اوريدي ديتيكتد، يعني qui sont déjà détectés, voilà, qui sont déjà détectés et reconnus. يعني reconnus bien sûr via واحد لا سورس معينه. اوكي via واحد لا سورس معينه. اسمح لي بزاف اخوان لانني كنحاول نطلب بزاف على كامطازيا لانه كتبلوكي ليا دونك جو سوي فريمون désolé. On va régler ce problème là après. Donc voilà, donc je pense en fait برك عندنا من هاد لا بارتي تيوريك دونك الا فهمتي هاد لا بارتي هادي ديال الايداس لي باس دونك جو بونس راه نورمالمون تو لو ريست غادي تفهمو فيا لا بارتي براتيك. واحد الحاجه مهمه سكون فيت فرق تقدر تقول شنو الفرق ما بين اونتي فيروس كدا و ايداس لي باس. وان فيت الايداس لي باس نورمالمون كيرياشي او نيفو دو ريزو، ولكن الاونتي فيروس نورمالمون كيرياشي او نيفو ديال واحد لوست، يعني واحد النيفو ديال واحد السيرفر مثلا كيشوف واحد لوجيسيال غادي يديكلونشاني في البيسي، يعني كيحاول يقارن يعني يقارن داكشي اللي باغي يدير مع لي سيناتور اللي عنده نورمالمون. فوالا دونك هادي تقدر اونتر بارونتيز هادي هي تقدر تقول لا ديفيرونس، يعني اون فيت كيدير لانسبكسيون يعني لي بي اس لي دي اس يدير لنا لانسبكسيون ديالو او نيفو ديال لي باكي اللي كيوصلوا او نيفو ديال الريزو. اوكي على بركة الله دونك غادي نرجعوا للبيرسونس ديالنا. دونك غادي نكبر هادشي بك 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 غنجيو هنا لفايرفوكس باغ اكزومبل. دونك غادي اون فا لو لونسي كوم سا بام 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 الو بك بك on va lancer. Donc on a le Firefox, on va lancer des messages ou je sais pas quoi. On va lancer.
Sinon, on va prendre Google Chrome, j'espère en fait ça va marcher bien. Pic, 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 pic. Ok, alors on va lancer donc HTTPS. Ok, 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 donc normalement, تصلح راكي au niveau ديال problème de certificat, pas de souci, on va continuer, voir notre perf. Alors après, on dit admin, le mot de passe diamant par défaut. Hop. C'est parti, c'est parti, c'est parti. Donc après, sinon en fait, on va configurer maintenant les. Alors, سبحان الله إخوان، donc غادي نحاول نمشي على هذه الصديق ديالي. غادي نحاول نسد هذا. مبغيتش نستعملك نتا جوجل كروم، خليني مع موزيلا ديالي على ادمين بحال هكا اي بيرسونس بحال هكا. الوغ ابري غادي نجيو للسيستم، غادي نجيو هنايا الباكيج ماناجر. نورمالمون اون فا انستالي بيان سور ان باكي. هنا نجيو افيلابل باكيج. شنو هادي؟ اوكي بون سي دي بتي تيرون نورمالمون. ابري هنا نورمالمون اون فا شيرشي سنورت بحال هكا. Snort. Après, on a Snort. Normalement, la dernière version, il y a 3.29.6-1. Donc, elle dit. Bon, en fait, c'est une description. Snort is an open source network intrusion prevention and detection system, IDSIPS, combining des bénéfices. Donc, faire la combinaison donc, des benefits of signature protocol and anomaly based inspection. Ok, bon, on va l'installer comme ça. C'est parti. Ok, on va faire confirmer. Après, normalement, donc là, ok, il est en train de s'installer au niveau de notre PF100. Ok, ok. Ok, bon, نطلع على واحد الفايل هذه ديالنا. دونك هنا نورمالمون هوب باك. En fait, l'installation, donc, il est en cours. On va attendre un petit peu. واحد القضيه جد مهمه اخوان، نقدر نوريها لكم اون اطوندون لانستالاسيون تسالي. هو واحد السيت ولا بغيتكم من هنا فات كنت كنشرح الدرس وخليت واحد لونغلي يعني مفتوح، يعني ما جلي با فرونشمون في اكسبري، ولكن فوالا دونك حاولوا في البلاك فريداي. بون لي بروشان بلاك فريداي اللي غادي يجي ان شاء الله العام الجاي، الله يطول الله في العمر، حاولوا تبروفيتيو ان فيت من هاد لي زابونمون اللي كيديروا هذوك لي سيت دو فورماسيون. يعني باغ اكزومبل اي ان او، سي بي تي نيغيت، اي تي برو تي في، اوديمي اكسيتيرا. الفورم الناس اللي كي الفورم ديال لي سيت دو فورماسيون فرانكوفون، حاولوا تبروفيتيو من هاد لي سيت هادو. علاش؟ لانهم اون فيت كيديروا واحد لي ريدكسيون مزيانين، ولي فورماسيون تيكونوا فيهم كثار، وكاينين بعد يعني لي فورماسيون يعني باش تشري ان ابونمون سيرتو الا كنتي جا من شي حاجه ديال الفلوس. يعني حاول، انا تنقول لك انا فلوسك حاول تستثمرهم في شي حاجه اللي غادي تنفعك من هنا لقدام. عارف بوغ ايتر تري كلير افيك تو، شي حاجه اللي غادي تنفعك في قرايتك، شي حاجه اللي غادي تنفعك في لا كارير ديالك، سيرتو الانسان باقي جون. باغ اكزومبل اي تي برو تي في لقيت نورمالمون نورمالمون كنت لقيت الكونت شحال نقول لك بشي ما عرفت شي 200 اورو ولا 250 اورو. نورمالمون كنت لقيت لا بروموسيون ديالو بشي 200 اورو ولا 250 اورو نورمالمون العام كامل. اساسون هاد السيت هذا راه عامر بلي فورماسيون، راه فيه امازون، فيه سيسكو، فيه فيموير، مايكروسوفت، يعني فيه ميم تكنيكال سكايلز، يعني كيهضر لك على ازور، كيهضر لك على جو بونس راه ميم شير بوين حتى هو. فيه شي لعيبات، يعني شي لعيبات خطيره، فيه السيوراج، فيه اون فيت دي زوتر كور ديال ديفلوبمون، في ايزاكا نورمالمون ديال سيستم اوديتور، يعني في سيزا باغ اكزومبل، فيه دي فورماسيون ديال سي اس اس بي ولا ديال هذه، راه فيه بزاف. عاد فيه دي فورماسيون اللي هما ديال دي سوليوشن اوبن سورس مانجمنت ديال بي اف سانس اكسيتيرا. اوكي المهم حاولوا تستغلوا الفرصه سيرتو في هاد بلاك فريداي. والله ميم في الصيف راه تكونوا بعد خطره دايرين دي بروموسيون. حاولوا تستغلوا، حاول تجمع شويه فلوس
استغلوا بيان سور. تقدر باش نقول لك واحد القضيه مهمه، راه تقدر تلقى دي فورماسيون في الانترنت، في سي بي تيني جايت، باردون، تقدر تلقاهم في التوراة ولا شوف فين تلقاهم، راه عطاهم الله. راه الانسان تقول لك انايا، الا كنتي بغيتي تبدا تشوف لي فورماسيون سويفي وكذا وهذيك، حاول تخلص دي زابونمون. وبالنسبه لي سيت ديال الفرانكوفون، نورمالمون راه كاين هذيك السيت الفورم، ويعني تحاول تقدر ربما تقدروا، يعني الفورم تا هو راه زوين. الناس اللي ما كيفهموش لونجلي بزاف ولا شي حاجه، راه الفورم تا هو راه خصيت، راه هو محترم، فيه دي فورماتور لي واعرين. تحيه بزاف لخويا حمزه كوندا صديق ديالي اللي كيدير لا فورماسيون دو سيكوريتي تما. اوكي بون اون فا ريفونيغ لي مونطون ديالنا. دونك هنا 15 دقيقه، بون سي با غاف، دونك كونت لي سو بلوك با. بون الحمد لله مرضي الوالدين. الوغ من بعد شنو غنمشيو؟ دونك هنا نديرو سيرفايس. الوغ غادي نجيو هنا سنورت نورمالمون اللي واش انستالا. اوكي راه ابري هنايا نورمالمون هنا عندنا بزاف ديال هادي، بزاف ديال البارامتر. الوغ البارامتر اللي غادي نعتمدو عليهم بزاف هنا جلوبال سيتينغز نورمالمون اللي خصنا نكونفيغوريوه او نيفو ديال نوتر بيرسون. انا الجلوبال سيتينغ نورمالمون هنا غادي نحددو ليه ري روز. نورمالمون شنو هما من غيجيب هذوك لي سيناتور اللي هما لي روز. باغ اكزومبل هنا انيبل سنوت فيرتي، دونك هنا غادي دير بحال هكا. هنا نورمالمون كيطلب لك واحد الحاجه، واحد الحاجه سميتها واحد الكود نورمالمون اللي كنريكوبيريوه انطلاقا من هذا السورس، هذه سميتها وين كاين ماستر. اوكي الوغ هاد وين كاين ماستر، هاد الكود هذا ديال واحد روز فيرتي فيرنيرابيليتي روز، جو بونس تكنولوجي شي حاجه بحال هكا ولا ما عرفت، بقيت عاقل عرفتي شنو معنيتها. نورمالمون فيه جوج ديال الحوايج، سواء انك تستعمل واحد يعني واحد فري ريجستر، ولا نورمالمون كتعتمد على واحد لابونمون سبسكرايب يعني اللي هو بايون. اوكي دونك حنا بارك عندنا هي الكراتوس بور لانستون. غادي نجيو نصنعو بحال هكا باك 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 باك. Donc normalement ce que tu vas faire toi c'est que il faut faire l'enregistrement باش تاخد الكود ديالك. Alors déjà je suis déjà enregistré, donc alors juste je vais me loguer. Hop, hop. Alors le mot de passe نكون درت شي ما بقيتش عاقل بالضبط. الوغ من بعد غادي تجي لهنايا، من بعد ما تدخل لي حتى بحال هكا. اون فيت سي ان انغوجيسترومون اون فيت فيري ايزي، راه ماشي شي حاجه اللي حمقى زعما. دونك اون فا كوبيي هاد لو كود ديالنا. ابخي شنو غادي نجيو هنا، غادي نجيو هنايا ابخي اون فا لو كولي. حاجه جدا مهمه الاخوان الله يجازيكم بخير، هو نورمالمون غتلقى هنا واحد ليسباس ما بين هنا وهنا. راه الا مشيتي خليتي داك ليسباس اخي المعلم، راه واخا تبقى 100 عام والله ما دوز لك شي ميساج. راه باش نكون معاك واضح، راه ديما توصل الميساج راه تقول لك فيلد. اوكي ابري حنا ملي درنا بحال هكا غادي ناكتيفيو سيغتان دي زوتر سورس. هنا ايمرجنت تريتس رولز اللي هو او تي رولز نورمالمون فيها جوج، راه سوا ايمرجنت تريتس اوبن ولا برو. الوغ هاد يعني هاد لي سيغناتورز ديال هاد الايمرجنت تريتس نورمالمون كيجيبها من واحد لا سوليسيون سميتها بروف بوينت. الا مشيتي حليتي مثلا هاد البروف هادي نورمالمون اللي خصك تونجسترا باش تاخد هادشي. جي ديجا انا في لونجسترامون، ولكن نورمالمون ما وصلت حتى شي حاجه اللي قال لك واحد كوميرسيال اللي يفا مو كونتاكتي باش يعطينا واحد لا بيريود ديسي، ولكن ما عطاوني لا بيريود ديسي لا حتى شي حاجه. كنت بغيت نوريكم كيفاش غادي نديرو ليها، ولكن مالوزمون. الوغ هنايا نورمالمون تيقول لك واحد بدل ليا واش البرو ولا الاوبن. اوبن نورمالمون هو فري، والبرو نورمالمون خصك تخلص عليه. الا سيليكسيونيت هادي وهادي ما يمكنلكش سيليكسيونيها، تسيليكسيوني وحده من جوج. اوكي ابري غادي نشوفو هنا سورس فاير اوبن اي بي اي دي ديتكشنز. هاد سورس فاير نورمالمون اللي ولات اتاشي اكطوالمون سيسكو، غادي نسيليكسيونيهم بجوج. هنا ابديت انترفال نورمالمون ديال هاد الروز. نورمالمون انا نفضل ندير واحد ابديت انترفال يعني شاك 12 يعني انه الميزاجور ديال لي سيناتور ديالي غادي نديرهم شاك 12 يعني باغ اكزومبل هنايا الا بديت انا مع 12 قسم، بروميير ميزاجور غادي تكون عندي مع 12 ديال 12 العشيه يعني 12 الوقيته ديال الماكله. عاوتاني غادي توجد حتى 12 الليل، اون فيت غادي تكون عندي جو بونس دو فوا باغ جور. اوكي ابري سميتو غادي نجيو هنايا جينيرال سيتينغز. باغ اكزومبل انا جينيرال سيتينغز انا غادي نقدر نقولوا ليها خلينا يعني ريموف بلوك اوس انترفال. نورمالمون
مي غيسنور غادي ديتيكتي لنا شي اتاك جايه من واحد وسط معين. دونك انا باغ اكزومبل غادي تقول لي شحال بغيتي بلوكي، غنقول ليه انا خليه بلوكي ساعه. هنا ريموف بلوك هوست افتر ديزانستال. نورمالمون هذيك لي هوست لي سون بلوكي مي غادي ديزانستاليو حنا سنور نورمالمون واش غيبقاو بلوكي ولا لا، مي غادي نعاودو نردو. En fait ça dépend. En fait ce sont des configurations, ça dépend كل واحد، ça dépend l'architecture ديال كل واحد. par exemple هنا تقولو crop keep snort setting after disinstall نورمالمون باش نخليو لا configuration ديال snort après désinstall. voilà on va faire comme ceci بحال هكا سيف بحال هكا. ابري حاجه مهمه لي مهمه بزاف، علاش حنا بدينا بجلوبال سيتينغ وما بديناش بسنوت انترفيس؟ بوغ اون سامبل ريزون اخوان، هو اننا عادو بلا نبقاو كلمه انا لان اون فيت الدار ملي كتجي تبني واحد الدار خصك ضروري دير ليها اساس. اوكي راه بيان سور اي سوليسيون د الفاير وولينغ راه ميمكنلكش تكونفيغوري زانترفاس وتحطها هكا وانت باقي ما كونفيغوريتيش كاع داكشي يعني السيكوريتي ديالك لي سي بي اس لي زي دي اس، باقي ما كونفيغوريتيش الفلتراج ويب، باقي ما كونفيغوريتيش النظره، ما كتجيش وكنحطو سوليسيون بحال هكا. خصنا نكونفيغوريو داكشي اللي مهم بزاف عاد تنحطو في السيستم اون برودكسيون. راه بحال الدار ملي كتجي تبنيها كتحط الساس عاد كتبني. اوكي دونك ابري غنديرو ليها ابديت بحال هكا. من بعد ما درنا ليها ابديت بحال هكا غادي نديرو هنا ابديت رولز. ابري ابديت رولز نورمالمون il faut prendre du temps pour faire ابديت. ابري دابا حنا غادي نوقفو لا فيديو ديالنا. الوغ الاخوان نعاودو نرجعو يعني لا فيديو ديالنا. دونك من بعد ما خدات واحد الوقت شويه طويل بون اونتر بارونتيز باش توجد لنا سميتو هادي يعني السنوت ماشي يعني باش السنوت يدير لا ميزاجور ديال السيناتور. بون فينالمون فيت عندنا هنايا ساكسيس. اوكي دونك ابري غادي نرجعو سنوت انترفيس. دونك هنا نورمالمون اون فا اجوتي لي انترفاس. الوغ بالنسبه ليا في لوكا ديالنا دونك نورمالمون اون فا اجوتي دو انترفاس. دونك عندنا لانترفاس 1 وغادي ناجوتي اوسي لانترفاس لان. اوكي هنا بالنسبه لي بارامتر هنا سنت اليرت تو سيستم لوغ نورمالمون مي غادي توصلنا واحد الحاجه. دونك انا غادي نقول ليه سنت اليرت تو سيستم لوغ. هنا نورمالمون لوغ فاسيليتي دونك لود اوت وهنا لوغ اليرت. نورمالمون هنا مي غادي ديتيكتي لنا باغ اكزومبل سيغتان يعني ما وصلنا واحد البروبليم او نيفو ديال واحد لوز بغى اتاكينا. دونك انا نورمال تقول له تشيكين ذيس اوبشن هو اوتوماتيكلي بلوك اوس دات جينيريت اس نوت عليه. يعني هذاك يعني ان هذاك ليكيبمون اللي دار لنا اللي جا دار لنا هذاك الالير والسنورت اللي هو ديتيكتا نورمالمون بلوكا. انا هاد القضيه هادي تنبغي نفضل نديرها مانيول. علاش؟ لان ربما تقدر تكون فوس الير وهاديك الفوس الير لا كانت نورمالمون يبقى ديما هذاك اليوتيليزاتور بلوكي. وغادي هنا غادي يوقع لنا ديما يبدا يعيطوا لك ولا داك اليوتيليزاتور مالون بلوكي. هنا نورمالمون سيرش ميثود نورمالمون لا ميثود هنا نورمالمون واحد مجموعه ديال لي زالغوريثم باغ ديفو. انا كنبغي نخليكم ديروا هذا اس سي بي ان في ا. انا مثلا سبليت اني دونك في لوكا مثلا اي مثلا اي اوت في الريزو ديالك بغيت تكونيكتا سميتو مع جو بونس مع لو بورت جروب دابري سكو جي لو فهمتيني في لي فورماسيون ديال في السيت باردون ديال بيرسانس. هنا اي اوس بغيت تكونيكتا مع الدي ان اس ديالك هنا يعني اون بور 53 نورمالمون غادي يجينيرا لك واحد لاريت دونك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك انا بالنسبه لي انا ما غاديش نكوشيها. هنا هوم نت اكسترنال نت يعني تقول لك تشيك ذا نيتورك سنورت شود انسبكتد اند وايد ليست. هنا نورمالمون عندنا بار ديفون دونك هنا فيو ليست. دونك باغ اكزومبل هنا اللوز ديالي دونك هنا 296.046 دونك نورمالمون لادريس لوان 0254 دونك لا جيت واي ديالي اللي كتعطي الانترنت. هنا 1 0 دونك لو ريزو ديالي. دونك هادو بالنسبه للوكا ديال الاي بي في 6 اكسيتيرا. بون هادي يقولوا لي شنو كتمعني. دونك هاد القضيه هاد لما راه ما عرفتيش شنو كتمعني وراك عارف راسك انا ما قاري 6 سنه في الاي بي في 6. اوكي دونك باغ اكزومبل هنا اكسترنال نت دونك نورمالمون هنا فيو ليست. دونك نورمالمون اي حاجه مثلا جات من اكسترنال نت اني ابار هادو نورمالمون هنا نورمالمون خصها تكون عندك واحد الانسبكسيون. هنا كيما كتشوفوا هنايا هنا هاد البوان دانتيروغاسيون معنيتش تقول لك راه اي حاجه جاتك هنا ديفيرونط على هاد الريزو هادي نورمالمون راه خصك دير اون اكسيون. اوكي
بون باغ اكزومبل هنايا تيقول لك هنا ديال اريستيوبريسن اند فلترين، دونك نورمالمون هنا راك كيعطيك هنا جوبونس معطيك شي ليست بحال هكا. بون حنا بور لانستون اون فا با فريمون سميتو ندخلو في فلاكون فلاكون باش يعني باش نخلي واحد ليكيليبر زوين يعني باش تفهمو. دونك من بعد ما درنا بحال هكا غادي نحاولو ناجوتيو ميم لانترفاس ديال لان ديالنا بحال هكا، غنقولو ليه سنورش سيت اليتم اوكي اوكي بون نخليوها سايب بحال هكا. الوغ من نديرو ليه سايب بحال هكا اون فا ميم غي سنورت عليها اوكي، و ابخي نديماريو سنورت عليه هنايا في الوان بحال هكا. باغ اكزومبل هنايا الا بغينا نشوفو لي بارامترات ديال هنايا باغ اكزومبل لي زاليرت نورمالمون لا بغيت تشوفو لي زاليرت هنا لي زاليرت نورمالمون عندنا اوتو ريفريش فيو دونك نورمالمون غادي افيشي لنا 250 لين ابخي الا بغينا يعني اون تيليشارج لي لوغ ديالنا اكسيتيرا. دونك هنا بلوكيد يعني الا بغينا نبلوكيو شي اوست باغ اكزومبل هنا باس ليست. En fait هنا configurer pass list normalement je pense via واحد الالياس اللي كنكريوه يعني لي زيتيليز يعني لي ريزو اللي بغينا نخليوهم. بون ابخي هنا suppress donc etc. Les suppress je pense normalement ça dépend l'alerte une fausse alerte. OK donc normalement je pense il s'agit d'une fausse alerte. Normalement je pense ça se positionne suppress ولكن non je vais confirmer juste هاد l'information الا ماشينيش درت واحد كومونتير au niveau ديال هاد suppress normalement غتكون صحيحه. باغ اكزومبل هنا au niveau د البان نقدروا نجيو نديرو حنايا باش نزيدو نرونفورسي السيكوريتي ديالنا. هنا نجيو لوان categories هنا غادي نرجعو هنا use if checked not we use rules from one of three predefined privacy in the snort subscriber rules default is not checked. نورمالمون هاد القضيه خصنا نتشيكيو هادي، واحسن بوليسي سيليكشن اللي نقدروا نستعملوها هي هاد السيكوريتي هادي. اوكي هاد السيكوريتي هنا كيعطيك مجموعه ديال الاشياء. هنا تقول لك security stringent policy contain everything in the first two policy type. هنا تيقول لك تيهضر لك على policy type يعني connectivity و balanced. اوكي اوكي shares a flow chart in excel file. اوكي max detect is a policy created for this network share will default this policy should be used with caution protection system. تقول لك هاد نورمالمون هاد القضيه ديال max detect لان في لي زونسان فيرسون ما كانش كانوا جوست connectivity balanced security وان max detected واو باردون الوغ سيكوريتي بحال هكا ونخليوها بحال هكا. الوغ اون فيت هادي بوغ اوغمونتي لا سيكوريتي ديالنا، ولكن ملي تكون عندك واحد السيستم دو برودكسيون عندك هنا تيقول لك من الاحسن تستعمل ماكس ديتيكت. اوكي ولكن في اللوكا ديالنا حنا اون فيت اون لي جوست دون ان بتي لاب غادي نخليوها بحال هكا. دونك هنا نورمالمون تيقول لك هنا الا بغيتي تسيليكسيون اون فيت سيغتان رول سيت يعني باش انه اللي غادي انه غادي يشارجيهم لك اون فيت لود ات ستارت اب يعني في الديماراج ستارت اب. بون ابري اون فا فيغ انا كوم سا سيف. اوكي donc un save بحال هكا. donc on fait la configuration est en train de s'enregistrer. alors l'enregistrement تعطل. اوكي smart is never than yours. اوكي نقدروا باغ اكزومبل نديرو ميم اوسي او نيفو ديال سمحوا لنا اخوان. دونك غنشوفو سنورت انترفيس راه ميم او نيفو ديال من بعد حنا ملي كنديرو ليه بحال هكا خص نورمالمون خصها تعاود جو بونس خصها تعاود تريديمار. اوكي باك bon ça va prendre un petit peu de temps donc ما خداش لنا بزاف د الوقت. دونك بالنسبه للان تقدروا ديروا ليه بحال هكا. الوغ لان كاتيجوريز دونك انا غادي نحددو ليه بحال هكا في تشيكيت وهنا غادي نعطيوها سيكوريتي بحال هكا. ابري غادي نحددو ليها سيف بحال هكا. بون
en fait pour moi les paramètres après les paramètres bien sûr à vérifier lorsque vous installez parce que راه جينا نحدو في les paramètres جينا نشرحو كل واحد راه franchement ça va prendre énormément de temps les gens ils vont abandonner la vidéo même pas 30 minutes غيشوف غيعيا صافي يقول لك هذه عياش. الوغ ابري غادي نديرو دابا واحد لو بتي تيست باش غنشوفو واش غادي يحدد لنا لي زاتاك. دونك هنا لا جينا سنو بحال هكا بون خصنا نديماريوها بحال هكا بحال اللي وقعت بحال هكا اللي دارنا جوبونس ملي كنديرو واحد الكونفيغوراسيون جديده خصنا تيوقف خصنا عاوتاني ناكتيفيو من جديد. تيك تيك دونك on va attendre un petit peu de temps. On va attendre un petit peu de temps. Alors après شنو غادي نديرو je pense les paramètres اللي هما اللي درناهم ils sont déjà pris en charge. ok bon c'est pas grave. غادي نرجعو دابا نرجعو snot interface غنرجعو دابا الاليرت. دونك هنا بالنسبه لي زاليرت en fait c'est que les alertes عندنا جوج عندنا انترفاس انسبكت نورمالمون اي مشكل ولا اي اليرت طلعت لك تطلع لك هنايا. وهنا فيك حنا اون انسبكت دوز انترفاس هنا عندنا اللان وعندنا هنا الوان. Alors ce qu'il fait pour faire des tests شنو غادي نديرو دابا غنجيو هنا au niveau ديال كالي لينكس. اوكي اوب كالي حبيبي كالي كنسميه انا هذا. بون حنا داخلين مود روت ندخلو بالمود روت حتى حنايا مع راسنا كالي يا كالي on va faire واحد du pen test. غنجيو هنا au niveau ديال application ونختارو باك ونختارو سبارتا حبيبي سبارتا شنقول ليه هو هذا. alors سبارتا نديرو ليه بحال هكا. alors va prendre un petit peu واحد 30 secondes pour démarrer. justement واحد القضيه ديال PF5 edition نشوفو شحال هادي في الساعه باسكو جو بونس با عندي واحد لا سانكرونيزاسيون كوريكت. بيك شحال هادي في الساعه هذا سي لو 1 avril 12:53:08 كتبت ابريل اوكي سنوب اوكي دونك سيتي 12:53. غنمشيو هنا لي زاليرت بحال هكا. اوكي دونك هنا غادي نجيو لكالي. دونك هنايا نورمالمون عندي سكان وانا عندي بروت. اوكي بون انا نفي غادي نسكاني نشوف واش نورمالمون غادي يطلع لكم انا اتاك. الوغ غادي نسكاني انا ونيفو د الجيت واي ديالي هي 92 1.1.250. بون انا اون فيت انا فيو عندي انا في هذا لو ميم لان دونك انا اون فيت جو بو فيغ ان اتاك او نيفو د لان لان بالنسبه ليا لو بيبار ديال لي زاتاك اللي ولاو كيجيو لنا دابا حنا ولاو كيجي عندكم الله. بون حنا جو بو فيغ لو تيست باسكو اون فيت ديجا انا عندي هاد كالي لينكس او نيفو ديال او نيفو د لان مع يعني واخد في ميم رانج. دونك هنا دونك اون ا لونسي واحد لاتاك normalement هنا il est en train de scanner. alors de scanner bon ouais back ouais donc en fait voilà donc غنجيو au niveau ديال اللعيبه هادي نجيو au niveau د LAN راه كيما كتشوفوا هو راه ديجا طلع لينا شي حاجه اللي هو ديتيكتور يقول نو سبيسيفيك ترافيك. دونك تعطيك واحد لا سورس اي بي دونك هي 192.121 هادي 250 هنا تيقول لك اش بي ستي على اش تي تي بي انسبكت بار بايت اني كود على انكودينغ. جو بونس ابخي مي غادي تسالينا ميم هاد اللعيبه هاد السكان اللي كان لونسي انا فيا سبارتا جو بونس ميم غادي يزيد يطلع لنا بزاف ديال لي زاتاك. هنا كيما تشوفوا انا راه كيطلع لك لي بور اللي هما سون ديجا اوفير. دونك انا عندك البور 80 443 غادي بينا نزيدو ننتقلو من هاد اللعيبه هادي. الوغ هادي الوغ هادشي درتها بحال هكا رولز بحال هكا او نيفو ديال لو لان ديالنا. دونك كيما كتشوفوا راه ديجا هو ديتاكتا لي انا بور 443 80 دونك qui sont déjà remontés. donc voilà donc après غادي نرجعو السنوت بحال هكا نشوفو واش طلع لنا شي حاجه واحده اخرى. après غادي يجيونا لاليرت ديالنا كوم سا هوب لوان. دونك هنا اللان هوب راه كيما كتشوفوا هو طلع لنا بزاف. كيما قلت لكم راه باقي ما كملش راه باقي غادي يطلع لنا كيما كتشوفوا هادي 12:53 دونك هي لو ميم تايمينغ اللي حنا لونسنا فيها لاليرت ديالنا. اوكي
En fait, c'était juste un petit test via Kali Linux. Après, il a vraiment ajouté سميتو هاد l'équipement هذا au niveau ديال اللي حسينا به en fait راه هو اللي كيجي منا بزاف ديال لي زاتاك. راه en fait راه يمكن لنا نحددوه في لا ليست ديال بلوكات. OK. Voilà, si vous avez des questions, n'hésitez pas. En fait, c'était juste un petit test اللي درنا via Kali Linux باش نشوفوا en fait les attaques اللي ولا les alertes اللي غادي يطلعوا لنا au niveau de Snort. Voilà, si vous avez des questions, n'hésitez pas surtout pas. Ou voilà, كنتمنى لكم حد سعيد وبداية أسبوع موفق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.